هذا. وعلى كل حال لقيت السي عبد الواحد بالصدفه، هو ولدو السي عبد. فين؟ لا لا، السي عبد الواحد قعدت معاه في الرباط. هكا. عرفتي مع من قعدت معاه؟ لا. واحد الليلة السماء مع السي احمد الحسناوي الصارد. اوه. وقعدنا عند العربي الكيسي العامل اللي كان في طنجه. هاي. واه تيجاني وساكن بجوار سيد العربي بن السعيد. لا اله الا الله، ايه، ذهب الكبار وبقي الصغار. هذا الصريد القديم. إيه، وهذا هو الصارد اللي ما تعوضش. اللي كان عند عندك هذاك وعند بن عاشور الخطيب ديال العياد. تا هو. ها. تا هو. تا هو ما تعوضش. نعشر. عاشور كتعجبو العياد. ايوا عرفتو. رحمه الله. رجل كبير من الحي. قبل. بن عمر. قبل بن عمر، قبل بن عمر. عليه بن عمر هو الشهيد. ايه. مشينا كندورو في تطوان، سي عبد الواحد. هذاك عاشوراء جديد. يا يمكن هذاك. عائلة وجديه. كنا كندورو انا والسي عبد الواحد وبوستي احمد وصالح الشرقي. واحد وصلنا لواحد الحانوت مهمشه صغيره. في تطوان. في تطوان، وفيها واحد الحفيظه ديال الاله بروايات تطوانيه ماشي الفاسيه. امراه. راجل هو حفاف، حلاق. حلاق. دوك الحلاقه ديال التقاليد، ولكن مسكين مهمش. سبحان الله. وتيحفظ 11 نوبه بالرواية التطوانيه ماشي الفاسيه. ايه. السنة الحقيقيه. ها لانه تطوان كانت تبع القادس الاندلس، والصناعة الفاسيه مخالفة لها.